بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أعزائي التلاميذ، اليوم إن شاء الله قد جبت لكم وضعية إدماجية على لا لتر أوفيرت كما طلبتوا مني. إذا شوفوا، هذه هي كيفاش تكتب يعني كما نشوفوا. أولا هنايا لا دات، هنا تكتبوا مسيو لو والي ولا مسيو لو بريزيدون ولا لو شيف دايرة ولا بي دي جي ولا. من بعد كاين لا فورمول دوفيرتور، يعني الكلمات العبارات تاع الافتتاح يعني والترحيب توسا. ثم تبدو في الديسكور تاعكم، يكون ديسكور ارغومونتاتيف. كما نعرفوا الديسكور ارغومونتاتيف فيه 3 زيتاب، فيه الانتروداكسيون وين تحطوا لو تام تاعكم، يعني المشكله اللي راح تعرضوها على هذا المسؤول، وتقولوا وجهه النظر نتاعكم. ثم تقدموا له لي زارغومون، الحجج يعني باش تقنعوه، لكي تقنعوه. وفي الأخير تقترحوا أيضا حلول. وفي النهاية لي فورمول تاع الكلوتور يعني النهاية. وهنا تحطوا لي زابيتون مثلا دو لا كومون، ولا لي زيلاف دو ليسي، ولا تاع الحي، ولا تاع اكسيتيرا، وتحطوا سيناتور. إذا نبدو هنا مثلا مسيو لو والي، لاتر اوفيرت تاع مسيو لو والي دو. هنا حطيتكم بين قوسين يعني تقدروا تحطوا الاسم اللي يناسبكم. Euh, Nous avons l'honneur de vous soumettre cette demande et nous espérons qu'elle suscitera votre intérêt particulier. Voilà, في بلاصة suscitera votre intérêt particulier تقدروا تكتبوا qu'elle sera couronnée d'intérêt et d'appréciation، فيما معناه سيدي ولا كذا لدينا الشرف أننا نتقدم إليكم بهذه الرسالة ولا هذا المطلب اللي نتمنى إن شاء الله أنه يتوج بالاهتمام والقبول. إذا كوروني معناتها يتوج، ولا كسوسيترا فوتر انتيغي يعني تحظى باهتمامك الخاص. هنا دركا رايحين تبداو في النص تاعكم، تعرضوا اولا في الانتروداكسيون تاع الديسكور ارغومونتاتيف تحطوا المشكل. Notre commune reculée est presque isolée، يعني بلديتنا نائية وتقريبا منعزلة. ne dispose pas des installations de divertissement، يعني لا تتوفر على المرافق تاع الترفيه les plus élémentaires، يعني الأبسط البسيطة. les jeunes souffrent d'ennui et de vide، والشباب يعني يعانون من الضجر والفراغ. La construction d'une maison de jeunes multi-activée، يعني تأسيس ولا بناء ولا إنشاء دار للشباب متعددة النشاطات. كومبرونون مثلا اون سال دو سبور، يعني يكون فيها مثلا قاعة للرياضة، سيبر كافي اكسيتيرا، سال دو جو، بيبيوتيك. اي تري اوتيل اي نيسيسير، يعني ضرورية ومفيدة. دابور لماذا؟ إذا المشكل تاعنا هو لا سال دو اون ميزون دو جون، يعني ما كاش ميزون دو جون والشباب يعني يتجرون. D'abord, cela ouvrirait de nouveaux horizons aux jeunes pour découvrir le monde grâce à Internet et leur permettra aussi de se relier d'amitié avec d'autres jeunes. يعني هذا يسمح لهم باش ينفتحوا على آفاق ويتعرفوا على ثقافات مثلا على العالم عن طريق ولا بفضل الانترنت، وايضا يديروا يعني صداقات مع شباب اخرين من العالم، يعني et de s'informer sur les cultures et les coutumes du monde entier، ويتعرفوا ايضا على ثقافات وعادات من العالم يعني. En plus, les jeunes pourront pratiquer leur sport préféré. Enfin, la maison يعني أيضا يقدروا يمارسوا الرياضات اللي يحبوها ولا اللي يفضلوها. وفي الأخير la maison de jeunes leur permettra d'oublier leurs soucis par la distraction etc. يعني تسمح لهم هذا الدار تاع الشباب أنهم ينساو المشاكل تاعهم، وذلك عن طريق يعني الاستمتاع والترفيه. الوغ هادو هما لي زارغومون. اذا المشكل اللي يعانوا منه هو عدم تواجد اون ميزون جون، هذا هو لو بروبليم لو تيم. والراي نتاعه هو انها اوتيل، يعني لا فيزي لا تيس بلوتو لا ميزون جون اي تري اوتيل اي نيسيسير. وهادو هما لي زارغومون اللي حطهم باش يقنع بهم الوالي. هنا راح يحاول انه يقترح حلول. مثلا يقول له il y a un ancien entrepôt dans la région actuellement vacant، يعني يوجد يعني في المنطقة مخزن مثلا للبضائع ولا قديم، وفي الوقت الحالي راه شاغل يعني فارغ ما حتى حد ما يستعمله. يعني اقترحوا nous aimerions que vous autorisiez à le restaurer pour en faire une maison de jeunes du village. يعني أنا نطلب منك ولا المدى بينا أنك تأذن لكي يرمم يعني هذا المخزن القديم، يرمم ويهيأ باش يرجع، هو اللي يرجع ميزون جون، بيت الشباب، دار الشباب.
وفي الأخير لا كلوتور نقولوا dans l'attente d'une suite favorable veuillez agréer monsieur le wali l'expression de nos salutations distinguées. عفوا هنايا باش نكتب او درت اي de nos اذا ان او اس salutations distinguées. وفي الأخير مثلا les habitants de la commune يعني اسم تاع لا كومون ولا سيناتور. هذا يعني نموذج على الرسالة طلبتوها مني. إذا تقدروا يعني تبدلوا كلمات، تبدلوا عبارات، تحطوا أسامي. مثلا تكتفوا مثلا تقولوا حابين تكون عندنا في بلاصه ميزون جون، تقولوا مثلا اون سال دو سبور، مثلا في حي من الاحياء الكبيره مثلا ما لا تتواجد قاعه الرياضه، مثلا في بلاصه ميزون جون تقدروا ديروا مثلا اون سال دو سبور، ولا مثلا سيبر كافي ولا بيبيوتيك اكسيتيرا. اذا ان شاء الله نتمنى اني نكون فدتكم بهذه الوضعيه. الى الملتقى، واترككم في رعايه الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.